باش نعطيو انطلاقة ديال القافلة ديال نظام الدعم الموجه للمقاولات الصغيرة جدا والمتوسطة، للاهميه ديال الجهة. اول حاجة الاهمية ديال المنطقة ديال الاقليم اللي يستقطب استثمارات كبرى. كاين استثمارات في الهيدروجين الاخضر، لكن استثمارات كبرى اللي متوفرة على المنطقة هذه، والمقاولات الصغيرة جدا والمتوسطة هي اللي تحتاجها هاد الشركات الكبرى باش تعطيها واحد النوعية ديال الخدمات، نوعية ديال الانتاجية، باش يكون واحد التكامل انتاجي ديال جميع المنظومات ديال الاستثمار. هذا نظام الدعم المخصص لهذه المقاولات المهمة اللي تخدم اكبر عدد ممكن ديال مناصب الشغل. غادي يتم دراسة الملفات في الجهة، غادي يتخذ القرار في الجهة وصرف المنح في الجهة، وهذا يعني مبادرة موفقة باش نعطيو الاهمية للجهات المتقدمة واشراك الشركاء المحليين في اتخاذ القرار ويعني دعم الاستثمارات المحلية.